بعد الدخول على بوابة الهيئة العامة للزكاة والدخل عبر الرابط، والدخول على أيقونة المنشآت والمحاسبين القانونيين، وإدخال اسم المستخدم وكلمة المرور، ومن ثم اختيار أيقونة الضرائب غير المباشرة. الإقرارات الضريبية: إقرارات ضريبة القيمة المضافة، ثم اختيار الإقرار الخاص بالفترة الضريبية الحالية من ضمن القائمة. قبل تقديم إقرار ضريبة القيمة المضافة، يرجى التأكد من التعليمات التالية: إكمال المعلومات المطلوبة لكل خطوة، تقديم الطلب بنجاح، اكتمال المعلومات، الرجوع إلى قسم الأسئلة الشائعة لاستيضاح كافة المعلومات قبل البدء بتعبئة الإقرار. بعد الانتهاء من الخطوة الأولى المرتبطة بالتعليمات، ستظهر للمكلف المعلومات الخاصة به، وهي: الرقم المميز، رقم الحساب الضريبي، رقم الهوية، اسم المكلف وعنوانه. الخطوة الثالثة هي نموذج الإقرار الضريبي الذي يتضمن جزءاً خاصاً بالمبيعات التي قام المكلف ببيعها لعملائه، وجزء خاص بالمشتريات التي تم شراؤها من الموردين. وتتضمن الخانة الأولى من النموذج مبلغ إجمالي المبيعات الخاضعة للضريبة بنسبة 5% التي تم توريدها خلال الفترة الحالية في السعودية، ويجب إدخال المبلغ الإجمالي في الخانة غير شامل ضريبة القيمة المضافة، لأن البرنامج سيحتسب لك ضريبة القيمة المضافة. الخانة الثانية تتضمن المبيعات الخاصة بالمواطنين، وهي: الخدمات الصحية الخاصة، والتعليم الأهلي الخاص، والمسكن الأول، والتي ستتحملها الدولة. وتتضمن الخانة الثالثة المبيعات المحلية الخاضعة للضريبة بالنسبة الصفرية. والخانة الرابعة من النموذج تتضمن قيمة الصادرات والتي تخضع للضريبة بنسبة 0%. أما الخانة الخامسة فتتعلق بالمبيعات المعفاة من ضريبة القيمة المضافة، وتتيح لك كل الخانات خيار الرجوع إلى الأسئلة الشائعة في حال عدم فهم المصطلحات أو السلع والخدمات الخاضعة والمعفاة. وفي الخانة السادسة والأخيرة من نموذج المبيعات، يستطيع المكلف معرفة إجمالي المبيعات وضريبة القيمة المضافة المستحقة على المبيعات. بعد الانتهاء من الجزء الخاص بالمبيعات في النموذج، تبدأ مرحلة تعبئة المعلومات المطلوبة بالمشتريات، وتتضمن الخانة السابعة من النموذج مبلغ إجمالي المشتريات الخاضعة للضريبة بنسبة 5% التي تم شراؤها خلال الفترة الحالية في السعودية، ويجب إدخال المبلغ في الخانة من دون احتساب ضريبة القيمة المضافة. بعد الانتهاء من تعبئة الخانة السابعة بالمشتريات، ينتقل المكلف إلى الخانة الثامنة، والتي تتضمن الاستيرادات الخاضعة لضريبة القيمة المضافة بالنسبة الأساسية والتي تدفع في الجمارك. الخانة التاسعة وتتضمن الاستيرادات الخاضعة لضريبة القيمة المضافة والتي تطبق عليها آلية الاحتساب العكسي. تتضمن خانة المبلغ قيمة إجمالي الخدمات المستوردة والتي ستخضع لآلية الاحتساب العكسي، كما تحتوي خانة التعديل على الجزء الخاص بالخدمات المستوردة والمخصصة للاستخدام في التوريدات المعفاة أو لغير غايات النشاط الاقتصادي، والتي سيكون المكلف مطالب بسداد الضريبة المستحقة عليها. وفي حال كانت هذه الخدمات المستوردة تتعلق بالكامل بتوريدات خاضعة للضريبة، فيتوجب إدراج 0 في خانة التعديل. وتتضمن الخانة العاشرة المشتريات الخاضعة للضريبة بنسبة 0%، والتي يجب أن تحتوي على المبلغ الإجمالي للسلع والخدمات الخاضعة للضريبة بنسبة 0%، سواء تم شراؤها في المملكة أو تم استيرادها من الخارج. أما الخانة 11 فتتعلق بالمشتريات المعفاة من الضريبة، والخانة 12 تحتوي على إجمالي المشتريات، والخانة 13 تحتوي على إجمالي ضريبة القيمة المضافة المستحقة عن الفترة الضريبية الحالية. ويتضمن النموذج خانات مخصصة لتصحيح الضريبة السابق، الإقرار عنها بالفترات الضريبية السابقة، ورصيد الضريبة الدائن المرحل من الفترات الضريبية السابقة. الخطوة الأخيرة
من عملية تقديم الإقرار تتضمن الملخص الذي يحتوي على الشروط والأحكام والتعهد بأن المكلف قد قرأ وفهم نظام ولوائح ضريبة القيمة المضافة، وكذلك على حق الهيئة في طلب المعلومات والحصول على السجلات المالية للمكلف للتحقق من صحة نموذج الإقرار المقدم، وعلى المكلف أن يتعهد بأنه قدم جميع المعلومات بصورة صحيحة فيما يتعلق بالضريبة المستحقة عن الفترة الضريبية الحالية. بعد الانتهاء من هذه الخطوات والضغط على زر التسليم، سيحصل المكلف على إشعار استلام يؤكد استلام الإقرار الضريبي بنجاح، ويتضمن الاسم والرقم المرجعي للإقرار والفترة الضريبية الحالية وتاريخ استلام الإقرار. وبعد ذلك سيصل للمكلف إشعار صدور فاتورة سداد متضمنة رقم فاتورة سداد بالإضافة إلى صافي الضريبة المستحقة متضمنا أي غرامات إن وجد، وباستطاعة المكلف تحميل إشعار الاستلام ليكون مرجعا له في أي وقت لاحق، بالإضافة إلى إمكانية تحميل نموذج الإقرار الذي تم تعبئته.